اومليت بالبيض. درت اومليت هارون لوكس بالبيض بالبيض بالبيض. درت اومليت بالبيض بالبيض بالبيض. درت اومليت بالبيض بالبيض بالبيض. ما مستواك؟ أنا بصفتي مواطن جزائري نعبر على رأيي الخاص، والمستوى تاعي سنة رابعة ابتدائي أخي. ها يعني قلتها لكم معمر، هانا شوف كي شو إنسان صريح، ما تحبوش صحيحتكم. هاني جاوبتك يا سي معمر. خويا ربي يحفظك إن شاء الله خويا. حتى أنا خدمت manœuvre، هذه بيكون على بالك. أنا خدمت manœuvre في عمري، كنت نقرا في ال CEM، وفي العطلة كنت نروح نخدم مع.